هذا البرنامج برعاية مشفى فرمان. مشفى فرمان بكافة الاختصاصات: جراحية، تنظيرية، عظمية، نسائية، داخلية وأطفال. قامشلو، طريق الحسكة. مساء الخير لكل مستمعينا ومتابعينا، متابعي إذاعة بوير اف ام على الموجة 103.5، أيضا متابعينا عبر البث المباشر بوير عربي. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. رح يكون ضيفي بالاستديو الدكتور محمد مطيع إبراهيم، اختصاصي بالجراحة العامة. نحن وأنتو رح نرحب بالدكتور. يسعد مساك دكتور. يسعد مساكم، يا أهلا وسهلا فيكم. أهلا وسهلا فيك دكتور. متابعينا، للي حدا عنده أي سؤال فينو ينضم لنا عبر الرقم الأرضي 429 101، أيضا عبر الاتصال عبر الواتساب 093 82 80 81 4. فيكم تنضموا لنا حتى عبر البث المباشر. أي حدا عنده سؤال فينو يكتبه على البث المباشر، رح نجاوب عليه بآخر اللقاء. مستمعينا، موضوعنا مهم كتير وهو شائع كتير. غالبية الناس بيصيبوا بهالمرض هذا بينطوي تحت الجراحة العامة. طبعا الدكتور محمد مطيع اختصاصي بالجراحة العامة وجراحة جهاز الهضم. موضوعنا هو آفات الشرج. شو هن آفات الشرج، شو العوامل المسببة، شو الكثير من الأسئلة رح نطرحها على الدكتور محمد مطيع. بداية دكتور، مدخل لموضوعنا، يا ريت لو تشرحوا لنا آفات الشرج شو هن، يعني شو أنواعهم، شو أقسامهم، لو تشرحوا لنا يعني. طبعا أهلا وسهلا فيكم مرة ثانية، وتشرف بوجودي معكم. شكرا دكتور. آفات الشرج طبعا هي آفات متعلقة طبعا بقسم الجهاز الهضمي السفلي، واللي هو قسم المستقيم والشرج يعني. آفات متنوعة ومتعددة. الآفات المتنوعة المتعددة طبعا من ضمنها آفات سليمة، ومن ضمنها يعطينا آفات خبيثة كمان. طبعا الآفات السليمة تندرج ضمنها بعدة أمراض كالبواسير والشق الشرجي والنواسير الشرجية والخراجات، ويعني أمراض متعددة، حتى ممكن أثناء الفطريات، أثناء حكة شرجية من ضمنها. وهناك آفات خبيثة طبعا من ضمنها الساركومات اللي تصيب القسم السفلي من الجهاز الهضمي، واللي هو الشرج والمستقيم يعني. تمام دكتور. لو تشرحوا لنا السبب اللي عم يتأدي لتشكل هالحالات هاي، سواء كان البواسير، العوامل المسببة لهالشي هذا، أو المهيجة أو المثيرة لهالموضوع هذا، سواء كان الشاق أو الناسور أو اللي ذكرتوهن. هلا طبعا نحن كنظرة عامة عنا بالمجتمع، يعني في هالآفات هاي تندرج تحت الآفات، يعني المريض يجينا دائما بحالة متأخرة يعني. تماما. يعني بيكون انه هامل حاله لدرجة يعني واصل لدرجة ثانية ثالثة رابعة مثلا من الآفة يعني، واللي هو كان ممكن قبل انه يوصل حاله ل يعني علاج محافظ قبل ما يوصل حاله لحالة جراحية. طبعا هذا الشيء، هذا السبب كله بالعادات مجتمعنا يعني المتواجدة والحياة الموجودة يعني، وخاصة بين النساء يعني بمجتمعنا، بنسبة قلة أطباء أخصائيات الجراحة العامة يعني كطبيبات يعني. توجه للطبيب أخصائي الجراحة يعني يعطي بيتأخروا يعني لا يوصلوا للتشخيص والعلاج المناسب، والخجل طبعا الحياة الموجود، باعتبار انه بمكان يعني اغلبية الناس تخجل منه يعني، حرج يعني. حرج بالنسبة لكثير من الناس، حرج يعني. طبعا اسباب كثيرة تؤدي لهالمشاكل، وهي طبعا من ضمنها تندرج خاصة بين نركز اليوم طبعا انه على الآفات السليمة، البواسير والشق الشرجي من ضمنهم. البواسير والشق الشرجي طبعا كل اختصاص، طبعا كل مرض من هالامراض له خاصية يعني، ما نون بنفس الوتيرة يعني، لها أعراض خاصة ولا علاج خاص يعني. طبعا الأسباب كثيرة، من ضمن هالأسباب هو بيكون عندنا أول شيء ممكن زيادة الوزن. أيوة. الوزن الزائد يعني. الوزن الزائد هاي من أحد أهم الأسباب. الإمساك الحاد. الإمساك الحاد أو الإسهال الحاد كمان.
الامساك والاسهال اثنيناتهم يؤدي الى هالحالات يعني. طبعا عادات التغوط او التبرز مثل نحن نقول السيء طبعا الغلط يعني. الجلوس الطويل والمديد بالمرحاض. ايوه، الجلوس الطويل المديد بالمرحاض هذا كمان من احد اهم الاسباب. لاعبي كمال الاجسام، أيوة. حاملي الاوزان يعني كمان هاي له تاثير يعني. تماما. عند المراه الحامل، المرأة الحامل كمان باعتبار عم يزيد وزنها وخاصة في الثلث الأخير من الحمل كمان هذا يأثر على آفات الشرج يعني بتؤدي إلى البواسير أو ممكن إلى الشق الشرجي. دكتور، النظام الغذائي مثلا أحيانا طبيب يكشف عن مريض أنه أنت عم تأكل مثلا معلبات أو حاد كتير، يعني هالأمور هاي كمان ما عوامل مسببة دكتور؟ تمام مو قلت لك أنه هاي أسباب كتيرة طبعا، ومن ضمنها كمان النظام الغذائي. النظام الغذائي المعتمد على الأكل دائما الجاهز يعني الوجبات السريعة والأكل الناشف. يعني نحن دائما حتى ننصح انه مرضانينا انه بالاكثار من السوائل والخضار يعني الموجود يعني الالياف. الاكل الموجود فيه الياف كثيره، بهذا الشيء يساعد على حمايتهم يعني. تماما. حقيقة هي كانت ملاحظات مهمة جدا حتى مستمعينا عبر منبر بوير. كمان موضوع التستر أو الإهمال بالنسبة للمريض، أنه موضوع الحياء والخجل. فعبر منبر بوير دائما المريض لازم ما يخجل فورا، لا حياء في الدين لا حياء في العلم. تمام. فورا يلجأ للطبيب حتى دائما الأمور ببداياتها رح تكون نتائج أفضل والعلاج أفضل وعلاج يعني يؤدي إلى نتائج أحسن يعني مرجوة يعني. دكتور، اللي عم يسمعونا هلأ حتى كمان نفرق أنه آفات الشرج مثل ما ذكرتوها أنه هي كتير يا دكتور. خلونا نحكي اليوم مثلا عن الشق الشرجي أو البواسير. يا ترى كيف المستمع أو المشاهد رح يميز أنه سواء كان هذا شق شرجي أو هذا بواسير؟ الأعراض اللي عم تظهر على هذا المريض شو هن؟ تماما. هلا اول شيء رح نبلش بالبواسير. البواسير الشرجيه هي شو هي البواسير؟ البواسير هي عندنا في حلمات، هي موجوده حلمات باسوريه طبيعيه موجوده، هي وسادات، نحن وساده مخاطيه ضمن مخاطيه الشرج. تماما. موجوده طبعا. يندرج من ضمنها طبعا بواسير داخليه وبواسير خارجيه. السبب الرئيسي مثل ما قلنا ذكرنا الاسباب، انه عده اسباب. شو اللي يخلي انه هالبواسير تندرج مثلا تحتقن احتقان ونعرف انه صار بواسير؟ طبعا البواسير هاي تندرج ضمن كذا تصنيف يعني كذا درجه، درجه اولى، درجه ثانيه، ودرجه ثالثه، ودرجه رابعه. في عندنا 4 درجات من البواسير. طبعا الدرجه الاولى والثانيه ما بتحتاج لعمل جراحي، والدرجه الثالثه والرابعه يعني المريض ما يوصل لمرحله ما عاد يتحمل، لازم يوصل بالنهايه الى علاج المحافظ والعمل الجراحي. يصير احتقان بالأوردة الباسورية. طبعا ضمن هالنسيج نحن قلنا او الوسادة المخاطية للشرج في عنا أوردة وشرايين او ضفائر وريدية نحن نسميها. مثل ما قلنا انه اي ضغط حاد على البطن، مثلا شد ضغط على السعال الحاد، الضغط الحاد على البطن، الامساك الحاد، او مثل ما قلنا الاسهال الحاد، يعني اي شيء يؤدي الى الضغط على الجهاز الهضمي او على القسم السفلي من الجهاز الهضمي، هالأوردة هاي يزيد عليها التوعية الدموية، تحتقن، تتوسع، هالأوردة تتوسع تماما. تتوسع، فيصير هالوسادات تنسدل يعني تنزل لتحت تماما. طبعا خاصة بواسير الداخلي تنسدل لتحت تطلع لبرا. يعني هالبواسير تحتقن، يصير فيها احتقان وريدي. تماما. يصير فيها احتقان، المريض يصير يحس يعني. وزمه بقى المريض صار بقى يحس بألم، ممكن نزف، ممكن حس عدم راحة، ممكن حكي والى اخره يعني اعراض بلش عنده الاعراض والمريض راح يعرف انه. طبعا نحن نميز بين النزف ما بين البواسير والشق الشرجي. في المريض يقدر يميز بيناتهم انه النزف بواسيري هو يكون احمر قاتم. ايوه. يعني غامق. تماما. اعتبار من قلنا من الضفائر الوريديه هاي تيجي يكون لون الدم مخسر تقريبا يعني. اما من الشق الشرجي طبعا واللي راح نتطرق له هلا بعد شوي يكون دم فاتح قاني. يعني مثل ما نقول دم الغزال يسمونه. أيوة. دم الغزال فاتح. هاي احد التصنيفات اللي ممكن نميزها. طبعا الاحساس بالبواسير مثل ما قلنا هي ظهور هذه الحالات، راح يجسد المريض اذا كان خارجي. طبعا هلا الدرجه الاولى هي تطلع تصنيفها، طبعا الدرجه الاولى تطلع لبرا وترجع لحالها.
حلو. يعني بشكل عفوي ترجع، يعني نتيجة ضغط أو الشد أو الإمساك مثلا ترجع لحالها، تطلع وترجع لحالها. الدرجة الثانية كمان بتطلع، بس المريض يعني بيحاول إنه شلون عفوا انه الدرجه الاولى هي عفويه انه تطلع وتختفي، اما الدرجه الثانيه هي بتطلع والمريض يقدر يرجعها يعني انه عفويه ترجع مره ثانيه لفوق. تماما. اما الدرجه الثالثه هي بترجع، هي ما الا انه المريض يرجعها بايده تماما، ما عاد ترجع الا يرجعها بايده. اما الدرجه الرابعه تنسدل هذه الحلمات لتحت وما بقى ترجع تماما، يعني بدها اما يعني علاجات محافظه لحتى ترجع، او علاج مباشر يعني مثل حاله اسعافيه لحتى الدرجه الرابعه انه تعيد الحلمات الباسوريه الى مكانها، او تخسيره او ربطه الى اخره يعني جراحيا يعني. واذا طرقنا على الشقوق الشرجيه دكتور؟ هلا الشق الشرجي طبعا الشق الشرجي كمان هو احد اهم اسبابه هو الامساك والاسهال تماما، احد اهم الاسباب هو الامساك، وطبعا كمان نفس الاسباب اللي قلناها من ضمن البواسير يعني. الشق الشرجي شو بيصير عندنا بيصير تمزق بالمخاطيه الشرج، يعني مثل جرح تماماً. عم يصير عندنا جرح بمنطقه طبعا المخاطيه الخارجيه القريبه على الشرج. طبعا له نوعين، هي نحن نسميه خلفي وامامي، وممكن احيانا يكون حتى جانبي هالجرح. يعني الخلفي الامامي طبعا هو الخلفي هو الاكثر دارجا بين الشقوق الشرجيه بنسبه اعلى يعني، والامامي كمان ممكن يندرج بين 10-15% يتواجد يعني، والجانبي طبعا هذا بيكون شوي اعقد لانه لازم ندور فيه على سبب ثاني، لانه في اسباب ثانيه تؤدي الى الشقوق الجانبيه. الشق الشرجي بيصير عندنا مثل حلقه دواره، يعني انه الحلقه هي مكونه من شو؟ من الم ومن نزف طبعا تشنج بالمعصره، يعني حلقه دائريه نقدر نعتبرها. طبعا اذا في عندنا شق شرجي حاد وفي عندنا شق شرجي مزمن، ايمت نقول عن الشق الشرجي حاد وايمت نقول عن الشق هذا مزمن. الشق الشرجي الحاد مثلا انه اول مره المريض بيحس انه صار عنده جرح تخريش مثلا، ويحس صار في دم ووجع والم وتشنج بالمعصره، حتى بعد اثناء التغوط كمان يضل يتوجع لمده 2 أو 3 يعني، وحس عدم راحه ووجع ويتالم المريض كثير. بهالحاله ممكن على العلاج المحافظ المريض يتحسن، ممكن يلاقي تحسن بالحالة العامة يعني إذا راجع طبيب وكشف أنه عنده شق شرجي حاد، ممكن على العلاج المحافظ أنه يتوجه إلى العلاج المناسب يتحسن الحالة العامة، يعني يجنب حاله من الشق الشرجي المزمن، لأنه الشق الشرجي المزمن يكون علاجه جراحي. أما الشق الشرجي الحاد على العلاج المحافظ يتحسن المريض، يصير حالته المرضية أحسن يعني. طبعا نحن قلنا مثل الحلقة دائرية بتصير عندنا انه من ألم ونزف وتشنج بالمعصرة الباطنة. طبعا نحن في عندنا معصرتين بمنطقة الشرج، معصرة خارجية ومعصرة باطنة. المعصرة الباطنة هي اللي تتشنج ولا إرادية، لا نستطيع التحكم فيها يعني، هي اللي تؤدي إلى الألم. أما المعصرة الخارجية نستطيع نحن التحكم فيها، يعني نقدر نتحكم بالمعصرة الخارجية. لهالسبب إذا زال الألم وزال التشنج وعالجنا هالحلقة تتسكر. أيوة سكرنا يعني إنه الحلقة يتندب الجرح يلتئم والمريض يلاقي حاله يرتاح ويلاقي حاله أحسن. طبعا إذا تأخر المريض شو بيصير؟ نحن لما يصير النزف يصير نقص تروية تروية عن منطقة، يعني الدم ما بيغذي المكان الجرح ليلتئم، يضل هالجرح مثلا جاء ضغط او رد ثاني على الجرح مثلا اثناء مثلا تبرز قاسي امساك حاد يعني، مره ثانيه جرح نفس الجرح هذا راح يتوسع ويرجع لحاله يتندب، بس مره ثانيه يعني نحن فتنا مثل ما يقولوا بحلقه دائريه، حلقه مغلقه لا نهايه. تحول هون عندنا الشق الشرجي الحاد الى الشق الشرجي المزمن. دكتور، العمليات التشخيصية اللي بتجروها سواء كانت عندكم بالعيادة، المريض عندكم يعني بتشخصوا انه خلص انت معك شق شرجي، او شو هي الاجراءات اللي عم تتخذوها لحتى تشخصوا المريض؟ تمام. هلا من ناحية التشخيص طبعا او اهم شيء بالنسبة لنا هو القصة المرضية.
القصة المرضية للمريض انها لازم نشوف شو هي القصة المرضية عبر المناسبة. الأسئلة يعني. أسئلة طبعا. يعني ممكن احيانا اثناء القصة المرضية نلاقي في مرض تاني مع المريض لا ادى لهالسبب، يعني نعم. انه ممكن حتى يكون مشاكل تانية هضمية لحتى الجهاز الهضمي. وصل لهالمرحلة. يعني في مشاكل انه امراض وراثية، امراض كذا مثلا تؤدي لهالحالة كمان، او سكري، او مشاكل كبدية مثلا تكون بوريد الباب، او يعني عندنا مشاكل كثيرة تؤدي الى الاحتقانات او توسع بهالاوردة يعني، او تؤدي الى افات الشرج السليمة يعني. لذلك نحن بالفحص السريري اهم شيء. أيوة. قصة سريرية قلنا، والفحص السريري عيانيا نفحص المريض طبعا. ويمكن هالشيء بيصير احيانا بالمس الشرجي. تمام. طبعا المس الشرجي المريض يتضايق من هالحالة طبعا، مزعج. ممكن نعطي مزعج طبعا، بس لازم ينعمل له فحص شرجي لنتاكد احيانا من الخراجات، من البواسير الداخليه، لنلاقي انه في اي شيء جسم مثلا، انه في شيء حاله غريبه ضمن الشرج ممكن بالمس نحن نحس فيه، نجسه ونوصل لنتيجه معينه يعني، او توجه معين بهالخصوص يعني. لذلك انه الفحص السريري مهم، القصة السريرية مثل ما قلنا، والفحص السريري مهم جدا. واحيانا يستدعينا الامر انه نفحص المريض حتى انه يمكن بغرفة العمليات يعني، تحت التخدير اما الموضعي او القطني او التخدير العام، حتى بس لنوصل انه نشخص المريض يعني. تمام. طبعا في اجراءات ثانيه، ممكن عبر التنظير. ايوه هذا كان بدي اساله. ممكن انه عبر التنظير، انه احيانا انه افات ممكن ما نشوفها عيانيا، والمريض ما يرتاح بالجسد الشرجي، او حتى نحن بالمس الشرجي ما ممكن نلاحظها، يكون في شكوك عندنا مثلا. بهذه الحاله ممكن نطلب للمريض انه تنظير مستقيم، تنظير هضمي. تمام. دكتور، المستمع هلا عم يسمعنا وعم يعاني من شيء ما واضح عنده، يا ترى ايمت المطلوب من المريض، من الشخص اللي عنده شك بهالموضوع هذا، ايمت مطلوب منه انه يزور الطبيب؟ هلا لابد منه انه اي مريض مثلا يحس عنده شيء مو طبيعي يعني، اما امساك حاد صار عنده، بعد الامساك الحاد يحس حاله انه في عنده عادات تغوط تغيرت، عنده في ألم، عنده تشنج، عنده نزف، عنده أي شيء من هالأعراض اللي عم يلاقيها، بأسرع وقت لازم أنه يراجع طبيبه. ليش؟ لأنه مثل ما قلنا نحن بالبداية، إذا المريض يراجعنا يلاقي نتائج إيجابية أكثر طبعا. لهيك لازم أي عرض من هالأعراض يلاقيه المريض عنده يراجع الطبيب فورا يعني. تماما. الدكتور، وصلنا لموضوع العلاج. تشخص المريض عندكم سواء كان بالعيادة أو اضطريتوا لا تاخذوه على المشفى، تعملوا له تنظير مستقيم لتوصل لمرحلة العلاج. يا ترى من ضمن حديثكم قبل شوي ذكرتوا أنه العلاج المحافظ، ايمت بتقرروا ايمت المريض بيحتاج للعلاج المحافظ وايمت بيلجأ المريض للعمل الجراحي؟ شو هن الدرجات سواء كان الشق الشرجي او البواسير؟ تماما. هلا مثل ما قلنا نحن البواسير له قلنا درجات، وهي 4 درجات. هلا بالدرجه الاولى والثانيه ممكن المريض يرتاح على العلاج، نحن نسميه علاج محافظ. طبعا العلاج المحافظ هو من ضمنه انه شلون نحن ننصح المريض بتغيير عادات التغوط، عدم الجلوس الطويل والمديد في المرحاض، الاكثار من شرب السوائل، والاكثار من الاغذيه الغنيه بالالياف، نقص الوزن يعني، واحد وزنه زائد ننصحه بنقص الوزن. نعم. يعني قدر الامكان نعطيه نصائح عامه للمريض بهالحاله. وطبعا من ضمنها علاجات محافظه ممكن نعطيه مثل في عندنا تحاميل، في عندنا مثلا مراهم، كريمات، يعني من ضمن مخدرة وغير مخدرة، في من ضمن مضادات التهاب غير سيروئيدية ممكن. حلو. ومن ضمنها ممكن حتى مسكنات يعني نعطي المريض لحتى يخف التشنج، وحتى ملينات ممكن نعطيه المريض إذا عنده دائما إمساك حاد ومشاكل فموية أو شرجية يعني، إنه بيسهل خروج البراز يعني، مشان المريض لا يعاني أكثر ولا يوصل مثلا مرحلة أصعب من هيك أو درجة أعلى من الدرجة اللي هو مصاب فيها. تماما. دكتور، ذكرتوا موضوع الألياف، حابين هيك كمان المستمعين يستفيدوا هالمعلومة هاي مثل ما بيقولوا. شو هن المستمع عم يسألنا يا دكتور، طيب شو هي الأطعمة اللي فيها الألياف والغنية بالألياف؟ تماما. هلا الأطعمة الغنية بالألياف هي متعددة، من ضمنها هلا أهم شيء إنه شلون الخضار. تمام. الخضار تقريبا كلها فينا نعتبرها فيها ألياف، هي ألياف غنية بالألياف. طبعا عندنا في بقوليات كمان،
ايوه. بقوليات كمان قسم من البقوليات بشكل عام يعني تندرج كمان ضمن الأغذية الملينة تعتبر. إيه ممكن في ناس عم يتضايقوا منها من النفخة، ممكن تعمل عندهم نفخة وكذا، ولكن هي بالمقابل إنه فيها ألياف تماما. تساعد على سهولة خروج البراز يعني، ملينة تعتبر. مم. سوائل أهم شيء، شرب الماء. شرب الماء بكميات كافية هذا كمان يساعد المريض، يساعد أي إنسان يعني، حتى الإنسان العادي والطبيعي كمان لازم يشرب كميات منيحة من السوائل، يعني بما لا يقل عن 3 لتر باليوم بالحالة العادية الطبيعية يعني، كحد أدنى. كحد أدنى يعني، ما عدا أنه كشرب الماء أهم شيء طبعا. ابتعاد عن، طبعا في نحن ننصح المريض أحيانا أنه ابتعاد عن التدخين كمان له تأثيرات جانبية. الكحول، ننصح المريض بعدم تناول التوابل الحادة مثلا. القهوة هاي كلها، مثلا النعناع، هاي كلها مواد مقبضة، مواد تعمل تشنج وتقبض على الأوعية يعني بشكل عام، وبالمقابل تعمل تشنج على المعصرة الشرجية. تمام. دكتور، ذكرت لنا موضوع العلاج المحافظ، العمليات الجراحية، المراحل اللي عم تلجأوا انه خلاص هذا المريض هذا حالتك معنا خرج ما استجابت على العلاج الدوائي، مضطرين نعمل لك جراحي، ايمت هالمراحل؟ تمام. طبعا نحن اول شيء نحن حكينا هلا بس انه على البواسير العلاج المحافظ، في عندنا شق شرجي كمان. تماماً. العلاج المحافظ نحن مثل ما قلنا اذا شق شرجي حاد كمان هذا يتطرق او يندرج ضمن العلاج المحافظ اذا كان في بدايته. اما في الشق الشرجي المزمن بيتحول لعمل جراحي. ايوه. نفس التعليمات طبعا، في مغاطس حتى ننصح المريض باجراء مغاطس يوميه يعني، مغاطس دافئه او فاتره نسميها، يرتاح فيها المريض يعني. حتى ممكن احيانا نعطيه مسكنات ملينات كمان للشق الشرجي، احيانا حتى نعطيه نيتروغليسيرين يعني، تحاميل ملين يعني، ومهدئه وموسعه شوي تريح المريض يعني، تخفف التشنج على المعصره. تمام. دكتور، لو نختم لقائنا اذا هذا الشيء تعقب على الموضوع. بدي اكمل بس جوابك انه ايمت نتحول على العمل الجراحي. بس انه اخر الملاحظه انه العمل الجراحي قلنا انه بواسير من الدرجه الثالثه والرابعه يعني، بس الباسوره طلعت والمريض رجعها بايده، هاي تعتبر عمل جراحي. حلو كتير. يتحول يعني نهايه عمل جراحي. وفي الدرجه الرابعه كمان هذا المريض لازم يتحول لعمل جراحي. والشق الشرجي المزمن كمان طبعا عمليات شق الشرجي المزمن كمان هي خزع فقط، هي خزع للمعصره الشرجيه يعني، ما أنا هالعمليه كبيره. طبعا كل عمليه كمان لها ممكن اثار، ناس تفكر انه ممكن يكون فيها الاختلاطات، او ممكن في ناس حتى يفكروا انه البواسير ترجع، انه لا، مو انه البواسير ترجع، هن في حلمات باسوريه. يمكن هلا المريض صار عنده احتقان باحد من الحلمات الباسوريه، واللي هن 3 حلمات باسوريه داخليه يعني، ممكن يعني بثلاث جوانب، ممكن جانب واحد صاير فيه احتقان وعملت العمليه، بس انه ممكن مستقبلا الاهمال الزائد مره ثانيه ممكن يعيد، بس مو نفس الحلمه بمكان ثاني يعني. بمكان ثاني. هذا هو انه بس الملاحظه. اكيد. لانه كثير من المرات المرضى بيشكوا انه والله دكتور عملت لي عمليه ورجع. تمام. انت مؤهب انه تصير معك غير مره. بس ممكن انه يكون في بواسير طبعا داخليه وفي بواسير خارجيه كمان. بالضبط. يمكن هو عامل عمليه بواسير داخليه وهلا جديد صار عنده بواسير خارجيه كمان يعني، ممكن نتيجه الاهمال او الكذا. تماما. وانصح المرضانين طبعا، انصح المرضانين اكثار شرب السوائل، اكثار من الاغذيه الغنيه بالالياف، انقاص الوزن، عدم حمل الاوزان الثقيله، عدم الجلوس الطويل والمديد في المرحاض، ممارسه الرياضه، وهذا اهم شيء يعني. اكيد. والسوائل ذكرتوها اكيد. هاي ختمت اللقاء كمان بنصحكم القيمه دكتور والمعلومات القيمه. بنشكركم كثير الدكتور محمد مطيع ابراهيم على هالمعلومات القيمه والاستضافه الحلوه. دكتور محمد مطيع ابراهيم اختصاصي بالجراحه العامه، كان ضيفنا بالاستوديو، ضيف برنامج صحتك بالدنيا. كنت انا معكم من وراء الميكروفون عماد خلف، وزملائي بالكنترول والبث المباشر لورينو ارينو. للاسبوع القادم تضلوا بخير وسلامه.